السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذه القناة. مرحبا بكم عندي في القناة. فكما كتشوفوا اليوم باذن الله تعالى غادي نفصلوا هذا الموديل اللي شفتوا قبل في الصورة. فهنايا غادي نفصلوا بالتنكيس لانه بغيت العرض يعني، وبغيت كذلك يجيني مسدود عفوا من الامام وكذلك من الخلف. donc طويتو على 4. هنايا حيدت ديك الجنب تقريبا، طويت هنايا واحد 43 يعني في الربع 43 سنتيم، يعني غادي يكون عندي بجلايل. فغادي نحط العبارات القياسات ديال الكتف وكذلك ديال دورة العنق. فحطيت 21 سنتيم زائد 8 سنتيم هنايا ديال دورة العنق. هنا غادي نهبط بجوج ديال السنتيم وغادي ندير التقويره ديال دورة العنق ديال الخلف. بالنسبة للميلان ديال الكتف غادي نهبط ب3 ديال السنتيم كما كتشوفوا، غادي نهبط ب3 ديال السنتيم وغادي نطراسي الميلان ديال الكتف، الخط الكتف غادي نطراسيه. بالنسبة لكل وحده غادي تحط يعني العبار ديالها ديال اولا ديال الكليانه اولا ديالها هي. غادي نحط الطول ديال التركيز، غادي نحط الطول ديال التركيز. من بعد غادي نحط الربع ديال الصدر ديالي، نتوما نحط الربع زائد سنتيم ديال الخياطة. دائما كان يعني ما نساوش السنتيمات ديال الخياطة، يجينا العبر ناقص. غادي ناخذ هاد المسافة هادي غادي نقسمها على جوج كما كتشوفوا، غادي ندخل بسنتيم هكا وغادي نطراسي تقويره. حاولوا نطراسيوها هكا مقاده. بالنسبة للموديل كما شفتوه فيه القطعة فوق الصدر، غادي يعني نهبط على التركيز، على طول التركيز بواحد سنتيم تقريبا ولا سنتيم ونص على حسب كل وحده يعني شحال غادي تستهلك في الخياطة ديال يعني هكا ديال الموديل. صافي غادي نطراسي وغادي نقطع هاد القطعة الفوقانيه، غادي نقطعها. من بعد شوفوا كنتاكد فقط في العبار واش هو هذاك. من بعد غادي نمشيو باش نقطعوا يعني القطعة التحتانيه. صافي غادي ناخذوا البنات الطول ديالنا ديال العباية ديال الكسيوه ولا العباية. فغادي نحيدو منها الطول ديال هاد القطعة الفوقانيه، وداكشي اللي بقى لينا غادي نشوفو يكون هو يعني الطول ديال القطعة التحتانيه. فغادي نشوف هنايا زدت القيمة ديال التوسيع ديال les fronces، تقريبا غنزيدو واحد 15 سنتيم ديال les fronces. صافي هنايا غادي نقطع هاد القطعة باش غادي نتبعها القطعة الثانية اللي هي ديال تحت. هانتوما البنات من بعد ما قطعت فغادي نجيو باش نقطعوا القطعة التحتانيه. غادي نديرو يعني غادي نطراسيو من النقطة ديال داكشي اللي زدنا ديك 15 تقريبا، زدت انايا 15 سنتيم ديال التوسيع لجهة الجلايل. donc الجلايل غادي ندير فيهم هنايا تقريبا عندي 43 سنتيم اللي طويت في الثوب. هانتوما تقريبا شي 43 ولا 42 سنتيم اللي طويت في الثوب، فهي اللي غادي نطراسي. وغادي نخرج يعني غادي نطراسي من النقطة اللي في الفوق في الصدر كما كتشوفوها نتوما direct حتى الخرجه ديال الجلايل. وما نساوش اننا يعني الجلايل نرتفعوا تقريبا بواحد 3 سنتيم على حسب ما يجيناش الموديل طايح من الجناب. صافي غادي نطراسيو كما شفتوا راني طراسيت من يعني الفوق حتى لتحت. صافي كنقطعوا القطعة ديالنا. صافي هنا البنات غادي نقطعوا جلايل، غادي نطراسي يعني جلايل، وغادي نقطعوا كذلك كما قلت لكم غنرتفعوا تقريبا واحد 3 سنتيم. هنايا غادي يبان لكم كثر، لكن حيت ما حسبتش كاينه الحاشية ديال الثوب، فحيدت الحاشية هي الاولى يعني من الحساب، عاد حطيت هذا. صافي البنات من بعد غادي نقطعوا ندوزو باش نقطعوا الكمام. فهنايا طويت الثوب le reste ديالي ديال الثوب، داكشي اللي بقى ليا طويتو على 2، من بعد طويتو على 4. فهنايا غادي ندير يعني تقريبا الكم ديال في المعصم غادي يكون كم بحال الورده كما شفتوا في التصاور في ال départ ديال الفيديو. فهنايا الطريقة العادية ديال الكم، ال traçage ديال العادي ديال الكم، نقسموه على 2، من بعد نقسموه على 4 سنتيم من الفوق وسنتيم من التحت. صافي غادي ندورو التقويره ديال الكم فقط. غادي نشوف واش هي هذيك، عاد نقطعو دائما. صافي البنات هنا غادي نعبر تقريبا 70 سنتيم، يعني الطول ديال الكم غيكون فيه 70 سنتيم، قل من 70 سنتيم غيجي قافز، لانه انايا غادي نطوي واحد 5 سنتيم يعني لداخل، ما غاديش ما نخلي يعني ما غاديش نخلي لاستيك يبان. تقريبا هكا العرض ديالكم 18 سنتيم. صافي غادي غنطراسي الكم وغادي نقطعو. نحاولوا البنات غير نضبطوا العبار، وكذلك نضبطوا ال traçage، يعني اللي كتخاف من العبار من الاحسن انها تزيد سنتيمات، بعض السنتيمات، باش الانسان يعني ملي يجي نخيطو ما نلقاوش مشكل في الخياطة. صافي غادي يعني نكمل التقطيعه ديال لكم، من بعد غادي ندوزو للتبطين ديال يعني ديال القطعة الفوقانيه ديال ال col، لانه اذا شفتوا انا déjà فصلت بالطريقة انها مسدودة من بجوج من الامام، لكن يعني في الاخير حليت ودرت التبطين اللي هو يا طويل. صافي هنايا بالنسبة للتبطين ديال الخلف فهو ساهل، غادي نطويو الثوب على 2 وغادي نطراسيو الدورة، من بعد غادي نخرجوا بواحد 6 سنتيم في الكتف، وكذلك ديك 6 سنتيم غادي نهبطوا بها صافي غادي نقور التقويره كما كتشوفوا. هنايا راه درتها طويلة، فمن بعد نقصتها لانه يعني كنت عواله على انني ندير فتحه في الظهر، لكن من بعد درت فتحه في الامام ودرت ليها الازرار كما شفتوا في التصاور يعني الاولين. نتوما غادي ديروا غير 6 سنتيم فقط. وبالنسبة للتبطين ديال الامام فغادي تطولوه، غادي تشدوا يعني الامام غادي تشدوا الطول ديال الامام كله. هنا غادي نقطع التقويره ديال الامام، تقريبا درت فيها 11 سنتيم. صافي غادي نقطعوا التقويره. كنبداو دائما الا بغينا نقطعوا التقويره كنبداو دائما من جهة الكتف باش تجينا مقوره من يعني من الوسط، ما تجيناش عاطيه واحد النقطة ديال يعني واحد pointu هكا. دائما كنبداو من الكتف باش نقطعوا هذا يعني ال parementure اولا التبطين. فهنايا انا غادي نقطعو صغير، لكن نتوما يعني الا بغيتو ديروا نفس الموديل فغادي تخليو الطول ديال البياسه كلها، تدخلوا بواحد 6 سنتيم جهة الكتف، وغادي تخليو الطول ديال البياسه من جهة العنق كلها باش يجيو فيها الازرار باش تبطن لكم. يعني كما شفتوا انا قطعته قصير، لكن من بعد عاودت فصلت تبطين اخر و يعني غيرت الموديل. صافي البنات، كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم واستفدوا منه، والى فيديو قادم باذن الله. دمتم بخير والى اللقاء.